هكلمكم النهارده عن الايفونات اللي ما ينفعش تشتريها في 2024 وما ينفعش تشتريها دلوقتي، لان في ناس كتير قوي بتروح تشتري ايفونات خاطئة ظنا ان الايفون ده هو افضل ايفون ممكن يجيبه في الفئة السعرية دي، او افضل جهاز ممكن يجيبه في الفئة السعرية دي. ولكن في ايفونات فعلا لا تستحق الشراء دلوقتي خالص. فيلا بينا نبدا الفيديو بسرعه، ولكن قبل ما نبدا ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وكمان انزل اعمل سبسكرايب للقناه، اشترك في القناه عشان نوصل ل 100,000 مشترك في اقرب وقت، وفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل الفيديوهات الجديده. ويلا بينا نبدا الفيديو سريعا جدا جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقبل ما نبتدي ولا نقول اي حاجه، يا ريت ندعي لاخواتنا ربنا ينصرهم ويثبتهم، وربنا يعني يجعل ايامهم كلها اللي جايه خير وسعاده، وينهي كل المأساة اللي هم فيها، وان شاء الله ربنا ينصرهم نصر قريب جدا. مبدئيا كده، اي ايفون قبل سلسله الاكس او الايت ما تشتريهاش تماما تحت اي ظرف من الظروف. ولا الايفون 7 ولا 7 بلس ولا 6 ولا 6 اس ولا 6 اس بلس ولا 6 بلس ولا اي جهاز اقدم من الاجهزه دي، لان بكل بساطه انتوا عارفين ان الاجهزه دي بما فيهم كمان الايفون اكس والايفون 8 بلس ما بقاش يوصل لهم تحديثات، ولكن الايفون اكس والايفون 8 بلس ممكن تشتريهم في الظروف ضئيله قوي قوي، هتكلم عنها كمان شويه. ولكن قبل كده الاجهزه دي غير قابله للشراء وغير قابله للاستخدام. اللي معاه جهاز طبعا، انا ما بقولش ان الجهاز سيء ولا الجهاز وحش، اللي معاه جهاز طبعا ومريحه ومكمل معاه مفيش مشكله، ولكن انك تروح تشتري جهاز من دول هي دي المشكله، لان الجهاز صعب يقدم لك اللي انت محتاجه في 2024. صعب يقدم لك حاجات انت فعلا شايفها مع كل مستخدمين الاجهزه الجديده، زي مثلا الشاشات الاوليد. مش هتلاقي اصلا شاشات اوليد في الشاشات دي كلها، فمش هتبقى مستمتع بتجربة الشاشة. غير برضو موضوع الكاميرات، غير موضوع التحديثات، غير حاجات كتير قوي زي المعالج والكلام ده كله، مش هتكون او مش هيديك افضل قيمة تستخدمها في الجهاز. ولكن بقى لما نعلى شوية هنلاقي عندك الايفون 8 بلس والايفون اكس والايفون 8 العادي. التلات اجهزة دول برضو ما تشتريهمش الا في الظروف محدودة جدا. يعني عندك مثلا الايفون اكس بطاريته هو والايفون 8 بطاريتهم سيئة جدا، فما تشتريش الجهازين دول بسبب بطاريتهم. ولكن لو انت عاوز جهاز شيك من ابل زي الايفون اكس ممكن تشتريه، عشان مثلا الشاشة بتاعته كاملة بالنوتش، وان في ناس اصلا بتحب التصميم ده. ولكن زي ما قلت لك بطارية الجهاز ده مش حلوة خالص، والاجهزة دي عموما وقف عنها التحديثات، فمش هتقدم لك التجربة اللي انت محتاجها. الاجهزة دي وقف عنها التحديثات السنة اللي فاتت على طول، فلسه واقف على التحديثات، مش بقالها كتير ولا حاجه. ولكن زي ما قلت لك الجهازين دول او الثلاث اجهزه دول انا ما رشحهم لكش انك تشتريهم، لان مثلا ال8 وال8 بلس بيجوا بشاشه اي بي اس، المعالج بتاعهم نفسه معالج الاكس، ولكن زي ما بقول لك بطاريتهم وحشه جدا. ده غير كمان ان المعالج بقى قديم الى حد كبير جدا، فمش هتستمتع بالالعاب باعلى اعدادات، مش هتستمتع بتجربة الجهاز، بتجربة التطبيقات الجديدة اللي بتكون محتاجة معالجات اقوى ورامات اكبر وجهاز احدث من ده. لما نعلى شويه هتلاقي الاكس اس، وده برضه انا ما برشحوش لحد، لان الجهاز ده خلاص اخر تحديث وصل له، مش هيوصله تحديثات تاني. وده الشائع الاكبر، او ده اللي اكتر الناس بتتكلم فيه، واكتر التسريبات بتقول انه مش هيوصل له تحديثات تاني. ولكن في بعض التسريبات البسيطه اللي بتقول ان هو ممكن يوصل له تحديث الجديد. ولكن انا عن نفسي رايح مع رأيي ان ده اخر تحديث ووصل له، فمش هيوصل له تحديثات تاني. فانا الجهاز ده بصراحة بستبعده انك تشتريه، لانه هو يعتبر الايفون اكس مع تحديث المعالج، الكاميرات احلى شوية، وفي النهاية برضو مش افضل حاجة في 2024. ولكن بقى هتعلى شوية كمان هتلاقي عندك الايفون 11 والايفون اكس اس ماكس. فانا في الفئة دي هبعدك عن الاكس اس ماكس واقول لك روح اشتري الايفون 11 افضل من الاكس اس ماكس، لان الاكس اس ماكس زي ما قلت لك جهاز كويس وجهاز ممتاز وكل حاجه، وشاشه اوليد، ودي اكتر ميزه في الجهاز ده عن الايفون 11. غير كده اي حاجه تانية في الايفون 11 افضل، معالج افضل، تحديثات هتقعد سنه اكتر، فالكاميرات كمان احسن وفيها نايت مود، فكل حاجه في الجهاز افضل من الايفون اكس اس ماكس. فانا رايي بلاش الاكس اس ماكس دلوقتي. لما تعلى شويه برضو في الفئه السعريه هتلاقي عندك الايفون 12
والايفون 11 برو والايفون 11 برو ماكس. الثلاث اجهزه دول طبعا انا بتكلم على الاجهزه دي كلها مستعمل، الاجهزه دي حتى اللي انا بقول لك عليها اشتريها، لو ما لقيتهاش مستعمل ما تشتريهاش جديد، الا الايفون 11 لان موجود منه جديد، والايفون 12 ممكن تلاقي منه جديد، والايفون 13 العادي ممكن تلاقي منه جديد برضو، والايفون 14 وال15 العادي برضو هتلاقي منهم جديد. ولكن اجهزه البرو مش هتلاقي جديد غير في سلسله ال15، فقبل كده ما تشتريش الاجهزه دي جديده. المهم انا نسيت كنت بتكلم في ايه. احنا كنا بنتكلم في سلسله ال11 برو وال11 برو ماكس وال12 العادي. انا في الثلاث اجهزه دول بصراحه ارشح لك ال11 برو ماكس وال12 العادي، بلاش ال11 برو، لان ال11 برو حجمه صغير، حجم بطاريته صغير، بطاريته حلوه قوي لو الجهاز جديد، ولكن بما ان الجهاز مفيش منه جديد اصلا وكله مستعمل، فهتلاقي بطاريه الجهاز مش افضل حاجه، وشاشه الجهاز الصغيره اللي هي 5.8 انش مش هتكون افضل حاجه في مشاهده المحتوى. عندك ال12 العادي شاشته 6.1 انش، فهتكون مشاهده المحتوى عليه افضل، وكمان المعالج اعلى من ال11 برو. فانا من رايي ال11 برو ماكس ممتاز جدا لو انت مهتم بتصوير البورتريه، ممكن تروح لل11 برو ماكس. لو مش مهتم بتصوير البورتريه روح لل12 العادي، ولكن لو عايز افضل بطاريه او افضل باكج فال11 برو ماكس هيكون افضل في البطاريه وتصوير البورتريه والشاشه الاكبر اللي هتحلك تبقى مستمتع وانت بتتفرج على محتوى. بعد كده نيجي لل12 برو وال12 برو ماكس وال13 العادي. طبعا انا ما اتكلمتش على ال12 ميني لان الجهاز ده اصلا اوعى تشتريه، اوعى تشتري اي جهاز ميني، يعني الميني عموما انا مش هجيب سيرته لان هو ما ينفعش كده كده تشتريه، وابعد عن اي جهاز ميني اذا كان مستعمل او جديد، ما تشتريش اجهزه ميني اصلا. فخلينا دلوقتي في ال12 برو، ال12 برو ماكس، ال13 العادي. في الثلاث اجهزه دول انا بصراحه بميل اكتر حاجه لل13 العادي. 13 العادي افضل جهاز من وجهة نظري كقيمة مقابل سعر. انت مثلا ممكن تروح تجيب 12 برو ماكس مستعمل، 12 برو ماكس جهاز ممتاز جدا على فكرة وبحترم الجهاز ده جدا، ولكن فكرة ان 13 العادي بيجي بمعالج احدث وبيجي بكاميرات احلى، هو بصراحة فرق 12 برو ماكس عن 13 العادي فرق حجم الشاشة وكمان موضوع تصوير البورتريه. غير كده البطاريه انا ال 13 بالنسبه لي زيه زي ال 12 برو ماكس بالظبط، مفيش اي اختلاف في البطاريه. حجم ال 12 برو ماكس بطاريته اكبر ولكن ال 13 افضل. فانا هنا هقول لك ابعد عن ال 12 برو الصغير، على حسب اهتمامك هتجيب واحد منهم. لو انت مهتم بالبورتريه اكتر فروح لل 12 برو ماكس، لو انت مهتم بمعالج احدث وكمان هيقعد معاك سنه اكتر كتحديثات فال 13 العادي افضل. لما نعلى شويه هنلاقي عندك ال 13 برو العادي وال 14 العادي وال 14 بلس. انا بصراحه في الثلاث اجهزه دول هروح لل 13 برو دايركت، شاشه 120 هرتز، مفيش احسن من كده شاشه، مفيش احسن من كده معالج، مفيش احسن من كده اداء. ال 14 وال 14 بلس انا ما انصحش حد بيهم لانهم شاشات 60 هرتز في الاول وفي الاخر، فالافضل ان اروح بسعر الاجهزه دي اجيب 13 برو مستعمل افضل كتير من الاجهزه دي. فزي ما بقول لك ابعد عن ال 14 العادي وال 14 بلس، ومش معنى انا بقول لك ابعد عنهم ان الاجهزه دي مش حلوه، لا الاجهزه دي لا تستحق الشراء لان في اجهزه تانية في السعريه بتاعتها افضل منها. ده يعني قصدي من الفيديو، عشان في ناس بتخش تهاجمني، واحد يخش يقول لي انا معايا 14 العادي ده جهاز ملوش حل. انا مش بقول ان هو وحش، انا بقول ان في بدايل افضل منه، دي كل فكرة الفيديو. بعد كده عندك ال 13 برو ماكس، جهاز خرافي جدا واي حد يروح يشتري الجهاز ده مش هقول له اي حاجه، جهاز ممتاز فمش هتكلم عنه اصلا. عندك بقى ال 14 برو، ال 14 برو ماكس وال 15 العادي وال 15 بلس. الاربع اجهزه دول هتلاقيهم في يعني ورا بعض في الفئه السعريه. انا بالنسبه لي ال 14 برو ما تشتريهوش، هو وال 15 بلس يعني الجهازين دول انا مش شايف انك ممكن تشتري جهازين زي دول، لان بصراحه الجهازين بالنسبه لي مش افضل حاجه. يعني ال 14 برو بطاريته ما كانتش ألذ حاجه لان انا جربت الماكس اصلا وبطاريته ما عجبتنيش، فما بالك البرو العادي، فالبطاريه مش افضل حاجه. روح زود شويه وهات ال 14 برو ماكس افضل. ده غير برضو ان ال 15 بلس هو الفرق ما بينه وما بين ال 15 العادي الحجم والشاشة وفي فرق سعر، فالافضل برضو ال 15 العادي اللي بيقدم تجربة خرافية في الكاميرات وكمان بيجي بالسنسور الجديد، وغير ان هو بتقدر تصور بيه صور بورتريه 2 اكس اللي ما كانتش موجودة في اي جهاز عادي. فانا بالنسبة لي افضل جهاز عادي في كل الاجهزه اللي ممكن اتكلم عليها هو ال 15 العادي هو وال 13 العادي. فبصراحه
ال 15 العادي جهاز ممتاز جدا. بعد كده بقى اما تعلى شويه هتلاقي عندك ال 15 برو وال 15 برو ماكس، هما دول اعلى جهازين موجودين. وانا بصراحه بقول لك ما تشتريش ال 14 برو، لان ال 14 برو ماكس افضل منه في الكاميرا، مميزينه شويه بالكاميرا، والبطاريه كمان افضل، وجهاز شاشته اكبر. فلا، انا اخد الميزات الاعلى شويه بسيطه وادفع فرق مش كتير، الفرق حوالي 3 4000 جنيه بيتهيألي، فالفرق مش كبير من ان انا اخد كاميرا احسن اللي هي البريسكوب. تصوير البورتريه فيها خرافي جدا، ومن احلى الاجهزه اللي صورت بيها صور بورتريه هو ال 15 برو ماكس. ال 15 برو جهاز ممتاز وكل حاجه، ما يعني ما فيش اختلاف على الكلام ده، ولكن ما تشتروش عشان في الفئه السعريه دي ممكن تزود شويه وتجيب ال 15 برو ماكس افضل كتير. بس كده وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولسه ما اشتركتش انزل اعمل سبسكرايب للحين القناه، اشترك في القناه عشان نوصل ل 100000 مشترك في اقرب وقت، وفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل فيديو جديده. هناك الانستجرام عندك في الكومنت، لو عندك اي استفسار كلمني هناك. وما تنسوش طبعا تتفرجوا على الفيديو اللي فاتت، وانتظروا الفيديو الجاي، واشوفكم على خير.